بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو طريقة خفض درجة الحرارة، يعني كيفاش نهبطوا درجة الحرارة للمريض. كما تشاهدون هنا هناك بعض الأدوية ووسائل نخفضوا بها درجة الحرارة. هنا كاين كلك ميديكامون، هنا كاين سورين، كاين اون انجيكسيون، بالك نعملو اون انجيكسيون كيما نقولو حقنه عضليه ولا في الوريد. كاين دي ترمومتر او الكترونيك، فوالا ترمومتر الكترونيك، هذه ترمومتر الكترونيك نخدمو بها، هذه مانيوال قديمه. هذوما كلكو كومبريس ضمادات تاعنا باش نقدروا نبلوهم بعد ونعدوهم على جبين المريض ولا في بطن المريض ولا لا اونتر لي كوي دو مالاد، ولا ما فوق بطن المريض، ولا في العنق المريض، ولا في لو بواني دو مالاد. هنا كاين كميه تاع ماء بيان سور باش و و ومنشفه. هذوما واش عندنا كوسائل اللي نهبطوا بهم درجة الحرارة. طريقة خفض درجة حرارة المريض باش نعرفوا كيفاش حتى المريض عنده الحرارة ولا ما عندوش الحرارة، ودرجة الحرارة مرتفعة ولا ماهيش مرتفعة. لازم يكون عندنا ترمومتر، لازم تكون عندنا محرار في البيت. وهذا باش نقدروا نعرفوا المريض عنده درجة الحرارة طالعة عليه ولا ماهيش طالعة عليه. نحن جينيرالمون كي تكون درجة الحرارة، المعدل العادي تاع درجة الحرارة لازم يكون 37 درجة حتى 37 درجة فاصل 5 عادي. اما كي يولي درجه الحراره 38 39 40، هنا سي لو سيني دالارم، صدير في الحاله هذه لازمنا نهبطوا درجه الحراره للمريض قبل ما توصل ديجا 38. لازم نبداو نهبطوا له في درجه الحراره، نهبطوا له درجه الحراره سواب ادويه، سواب كومبريس وديلو فروا، حتى من بعد نهبطوه للمستشفى. يعني ما بين المنزل والمستشفى لازمنا نعدلو له دي كوندويت اتونير، نعدلو له دي كومبريس والماء حتى وما تهبط له شويه لا تمبيراتور حتى نوصلوه للمستشفى. وخاصة الأطفال اللي أقل من 5 سنين، الأطفال اللي أقل من 5 سنين لازم ما نخلوش حتى لا تمبيراتور تطلع ليهم فوق 38 دوغري 38 درجة، وهذا لتفادي بعض الأمراض دي كومبليكاسيون اللي رايحة تجرى للطفل. اون كان تطلع له تمبيراتور اكثر من 38 ولا 39 ولا 40، رايحه تعدل له دي كونفيلسيون، دي كريز دي كونفيلسيون، ويقدر الطفل هذاك كان هذا الانكريز دي كونفيلسيون يقدر يعاودها الثانيه والثالثه، وبالتالي يعدل إعاقة، ممكن إعاقة ذهنية أو إعاقة في النطق، ولا إعاقة حتى في البدن نتاعو. ولهذا ما تمسخروش عندما تطلع درجة الحرارة ما تمسخروش بها، وناخذوها أو كونسيديراسيون. لازمنا نهبطوا درجة الحرارة. يجب أن يكون لدينا محرار في البيت، لازم تكون عندنا ترمومتر في البيت باش نقدروا نعرفوا درجة الحرارة طالعة ولا هابطة. هنا كاين وسائل اللي نهبطوا بهم لا تمبيراتور اون كا تولي طالعه اكثر من 37.5 درجه. نحن جينيرالمون كي تكون 38 درجه نبدو ثم نهبطوا في لا تمبيراتور. اول حاجه نبدو نعدلوا باش نهبطوا بها لا تمبيراتور الحراره. لازمنا دولو كيما راك تشوف هنا دولو، ولازم عندنا منشفه هذه، فوالا نقدروا المنشفه هذه نعدلوها في الماء، فوالا نعدلوها هكا في الماء، ومن بعد نعصروها، ما نخلوهاش بالماء، نعصروها، فوالا نعصروها. وكي نعصروها كيما هكا نعدلوها على جبين المريض، نعدلوها على جبين المريض في الفرون لهنا، في الفرون نعدلوها في الفرون هنا. نقدروا كي يكون عنده سخانه كبيره نعدلوا له وحده في الفرون ووحده نعدلوها في لو كوم نتاعي هنا هاك، فوالا باش تهبط لا تمبيراتور. باسكو عندنا لي جوبيلار، عندنا العروق الكبار يعدوا منا، هذوك يسخنوا المريض. دونك نعدلوا المنشفه هذه هنا، نعدلوها هنا، فوالا نعدلوها هنا. نقدروا تانا نعاونوه بوحده اخرى نعدلوها في لومبيليك فوق السره نتاعو هنا،
نقدروا اوسي من فوق نعاونوه بوحده اخرى اونتر لو كويس، اونتر لو كويس ما بين الفخذ، ونقدروا نعدلوا له في البواني تاعنا. والملاح الملاح واللي اقوى في الفرون هنا، في الجبهه، وفي العنق من اللورا، وفي لومبيديك لابارتي لومبيديك ثاني كاين لي زارتير يعدوا من ثم. هذه طريقه باهيه، وشاك 10 مينوت كل 10 دقائق رايحه تسخن. هذه مادام عادلينها فوق جبين المريض ولا كرش المريض ولا في العنق نتاعو رايحه تسخن، نزيدوا نرجعوها في الماء هنا. فوالا نزيدوا نرجعوها في الماء، ونزيدوا نفس الطريقه. فوالا نعصروها، فوالا نخلوها شويه في الماء باش تبرد شويه، ونعصروها باسكو نجبدوها سخونه من عند المريض. نعصروها فوالا، ما نخلوهاش حتى تكتر، حتى تكتر على المريض. فوالا ونزيدوا نعاودوا نفس الطريقه. هذه هي الطريقه اللي نخدموا بها جينيرالمون. الطريقه هذه ملاحه وتهبط درجه الحراره جينيرالمون. الناس اللي يسكنوا بعاد جينيرالمون ساعات تلقي المستشفى بعيد على البيت بكيلومترات. الشخص يكون يسكن في قريه ولا كذا، وباش يوصل للمستشفى يتطلب له وقت، ممكن ما عندوش سياره، ممكن كذا. لازم يتعلم الطريقه هذه، درجه الحراره كيفاش نهزوها. يقدر يرجع لليوتيوب نتاعي، انا عدلت درس المره اللي فاتت في اليوتيوب، وعدلت كيفاش نهزوا درجه الحراره بالمحرار هذا بالترمومتر. تقدروا ترجعوا وتتعلموا كيفاش نهزوا درجه الحراره، والعاديه قداه والمش عاديه قداه. ثاني لازم في البيت يكونوا ديما عندنا التحاميل، صدير تحاميل، وهما لي سوبوزيتوار. لي سوبوزيتوار وهم كيما هذم، فوالا لي سوبوزيتوار كيما نقولوا بالدارجه الشمعات. فوالا لي سوبوزيتوار هم تحاميل. ثاني باراستامول ولا دوليبران ولا اسبيجيك، مليح بور لي زونفون اي بور لي زادي، سورتو بور لي زونفون. ثاني لازمنا دو لاسبيجيك ساشي، اكياس تاع لي ساشي ثاني مليح، يهبطوا لا تمبيراتور. ثاني يهبطوا لا تمبيراتور و افيكاس بور. كاين اكياس باراستامول، كاين اسبيجيك، كاين دوليبران، كاين ايفيرالغون، كاين ديمارك، هذوما يهبطوا لا تمبيراتور. هذوما سون دي ساشي اكياس. كذلك كاين دي سيرو، دي فلاكون اون سيرو، يعني كاين سيرو اون فلاكون وهو شراب عن طريق الفم. جينيرالمون ايفيرالغون ولا دوليبران ولا باراستامول ولا اسبيجيك ثاني مليح يهبط لا تمبيراتور. كاين اوسي كاين الحبوب، كاين لي كومبريمي. لي كومبريمي ثاني كيما دوليبران، فوالا دوليبران ثاني ولا اسبيجيك دي اكسباندول. فوالا الاكسباندول هذا اللي هنا وكذا، هذوما يهبطوا درجه الحراره. احنا الدواء هذا نمدوه الطفل الصغير يشرب مثلا ساشي، الكبير ادولت يشرب كومبريمي. هذه من خلال الوصفه الطبيه اللي مدها لنا الطبيب وكذا، نعرفوا المريض اللي عندنا في الدار واش يشرب، باش يشرب ساشي ولا دوز وكذا. ثاني في حاله جينيرالمون ساعه يكون في القريه كاين انفيرمي ولا كذا، والمريض طلعت له لا تمبيراتور مثلا 39 ولا 40 دوغري، و n'a pas de médecin، ما عندناش وسائل النقل pour éviter la convulsion للمريض. صدير ما نخلوش حتى الطفل اللي اقل من 5 سنين يكونفولسي، ولا انسان كبير ثاني طلعت له تمبيراتور قاعد يشفري، نقدروا نعدلوا له دو لاسبيجيك. فوالا سيرينغ، نعدلوا له اون سيرينغ حقنه انترا musculaire، فوالا avec le poudre d'aspigique. فوالا لاسبيجيك نخلطوها. كانوا ادولت نعدلوا له انجيكسيون انترا مسكولير تاع ادولت، وكانوا انفون نعدلوا له اون بتيت دوز نتاع انجيكسيون انترا مسكولير، ونعدلوا له كمادات وهذا كلها باش تهبط له لا تمبيراتور، وما نرجعوه نوصلوه لوبيتال سون كومبليكاسيون، بلا عقده. ما نخلوش حتى يطيح في دي كريز دي كونفيسيون، سيرتو لونفون اللي اقل من 5 سنين. راني بازيت من قبيله نفهم بكم، اقل من 5 سنين راهو كارثه. راهو اون كا تطلع له لا تمبيراتور ما بين 38 ولا 39 ولا 40، راهو يكونفولسي، وكان كونفولسي يزيد يعاود ثانيه وثالثه، ومن بعد تولي عندنا مشكله ليه ومشكله على والديه، وتكون لا بريزون شارج تاعو صعيبه، ويكون صدير كونداني، صدير يولي اعاقه، تولي عنده اعاقه في حياته، اعاقه في النطق ولا اعاقه في الفهم ولا اعاقه في الحركه. ولهذا نحن ماذا بينا
ما نخلوش حتى اولادنا يوصلوا للدرجه هذه. جينيرالمون هذا هو الدرس. لا تمبيراتور قلنا عاديه لازم تكون ما بين 37.5 دوغري. الترمومتر الكترونيك، الترمومتر الكترونيك في الدرس راه كاين. كي نرجعوا للدرس نتاعنا فوالا الترمومتر الكترونيك اي واحد يقراها. فوالا نرسوا على البوطون هذا، على فيه جرس ها هو avec les chiffres. avec les chiffres فوالا فيه جرس. لا بارتي هذه لا بارتي جينيرالمون نعدوها بار فوا بوكال. بار فوا بوكال نعدو كبتيت ريفيزيون على اليوتيوب السابق، نعدوها بار فوا بوكال. مثلا تخرج لينا مثلا 35 ولا 38 ولا كذا، نحنا نزيدو في الحالة هذه 5 درجات. ولا في الإبط ثنا كذلك ولا في الشارج اوسي ثنا نستعملوا الترمومتر هذه الكترونيك اللي تري افيكاس. وبعد ما نستعملوها رايحين نظفوها بالكو ان بو دو كوتون سافونو وان بو دالكول. نتمنى أن ينال إعجابكم هذا الدرس. لا تنسونا بجيم واقتراحاتكم ومشاركاتكم، ونشكر الأشخاص والناس اللي دعموا في القناة هذه، وتحية كبيرة، تحية حب إليهم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.